29، بس ما في غير واحد شكله. بجوز 28. نزل لهم غير محل. عادي. 29، هذا 27، خلص حطيهم من هاتي. فعلا حاطين اصلا مع كل واحد وحده بس. خليه يجرب هذا، اذا تمام perfect خلص okay تو. ايوه اقعد هون. دخيل قلبه انا. يلا يا بطل، يا سلام عليك. ونحن بدنا ناخذ لون هاد لانه لونه كتير حلو هذا. لا كبير. لا كتير كبير كانه، صح؟ كبير حبيتي. كبير. 28 جرب. قلتي حق كبري له نمرة، هن لابسينه 27، بيقولوا لي قال 29. كتير كبير، over كبير. حسيت الولد رجله صارت هيك لقدام. اعطيتكم اياه. هذا هو 27. اعطينا 27. هات 27. شو ليومي؟ ليوم شو يا عمري؟ اهلين بقدومي البطل، عم تلبس، عم تشتري ملابس العيد؟ يا سلام عليك. ها شايف هو كانه هو هذا فيه مشكلة. لا منيح 27. انا بشوف هون. لا منيح منيح. ايه هذا هو 27. 27 ما في على فكرة، كل واحد في منه وحدة وحدة اصلا. نشوفها. شوفي لنا هذا شو قياسه؟ نوشة. لا تمام تمام، شلحته هو مسكر. شوفي لنا هذا ايش قياسه؟ ان شاء الله يكون 27. هون تحت 27. حبي هون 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 جوا. هدول ثلاث حبات، حبتين كبار وحبة صغيرة. خلص خدي اثنين 27. قيسهم اليوم. تعالي يا عود هون، عود هون حبي، عود عود. يا سلام عليك، يا سلام عليك. هذا 27. خلص شلحته هاي. اهلين بالمعلم. يلا قوم يلا البس، ارفع رجلك شوي يا عمري. سستمها. هي نور حابة تاخذ لهم قياس اكبر، بس لا 27، 27 منيح. منيح منيح نور. منيح صح؟ منيح. 27. يلا هدول الاثنين هلا. 27. اللي ما بدنا اياهم ميمي حطيهم هون على الرف عادي. يلا البس. يلا البس يا عمري. نعست؟ رف هذا يتحرك يوع، دير بالك. دير بالك والله يوع. نور اخذتي القمصان؟ لانه عم يدوروا. الله عليك، ايه لانه ما عم شوف غير عم يجوا على هذا القميص انا وعم ينقوا. فصاحب النصيب اللي بيلحق حاله يلحق حاله. خليني اقيس هذا. يلا قيسي لنا ادم. هون هون قيسيها فوق التيشيرت. هي هيك. هو قميص. حنقيسه فوق التيشيرت. بس انا بحب يكون تيشيرت وافتحه القميص. بعرف ايه، ما هو عندك two option. ايه. two option. مثلا تيشيرت تحت ابيض ساده وافتح له القميص، يطلع احلى. انا حسيت الاولاد بلشوا يتململوا. بس يشطشطوا الكنزات والتيشيرتات، لك هذا صار يتاوب. كل الاولاد ما بيحبوا نزلة السوق. Perfect. استنى اول شيء نزل القميص. بدنا نشوف البطونة. وين البطن؟ وين البطن؟ تمام نور. يا عيني هذا هو. هذا الحلو. لك هذا الحلو. نوشي هذا البنطلون مو حلو معه؟ هذا بنطلون الطقم. بنطلون الطقم. طب هذا؟ بس هذا بيجي. ما بعرف. لا حسيته مو هذا، مو هذا. شو بتقلي؟ ماما. هو هلا هاد بيتلبى عليه هاد يعني، بس والله هذا حلو، هذا كتير حلو. حيصير كله زيتي. عادي بس حلو، اسمعي مني، هاد مع هاد والله كتير حلو، كتير حلو. انا البنطلون تبعي حيكون فاتح، بنطلون اليكس فاتح. على فكرة عندهم ادم وليام نفس الطقم، كثير بيشبهوا. ايه هيك حاسس انا. زيتي وقميص والله. ايه بس مو جديد. شو ماما؟ شو هذا؟ بوط بابا هذا. شو رايك؟ هلا حلو كمان الزيتي. حيصير كمان زيتي. ايوه ليكي هذا ما احلاه ومريح لنا. لا هذا مريح اكثر والله، كثير مريح. حسيت لونه احلى. شوفي اثنين نفس القياس حبي، ما بدنا نتدلل كثير لانه نحن متقيدين اثنين بنفس القياس. انت عم تقولي هذا قال حلو، هذا بجوز ما تلاقي. قصدي اذا شفنا شيء off white بناخذ لهم، عرفتي؟ خدي هذا ال option. هدول اثنين بدنا. نور اختارت هذا البنطلون. هذا احلى، كثير حلو. كثير حلو. حتى قيسته يا لادم طلع بجنن على اللبس أصلاً. واختارت نور هدول كمان. بيجي هذا الشورت مع التيشيرت. عشان يلبسوه ليلة العيد، حمامو يلبسوا بجنن. دخيل قلبهم. لازم انا يجنن. دخيل قلبهم. حلو، عجبك؟ قال يلا خلصنا، خلينا قلت thank you لماما. ماما انا حب هي، انا حب هي. وانا حب هي. هي عمري. هيك هن لكن حبوا هي، هي تبع عجبتك التيشيرت؟ يلعبوا بهي. شوف في من 5 ل6، دور اذا عجبك. هدول قياس اليكس. يلا خلصنا يا ابطال، تفضل. نروح من هون، لازم نروح من ورا. الله أصلاً من عليك. مكان ما فتنا. عرفان طريق السيارة من هنيك اقرب. يلا تعالي. ملابس، انبسطت؟ وانت ادم شفت السيارة التيشيرت؟ دخين قلبهم انا. حبيتها؟ إيه. فوق فوق في سيارة. الفوق في سيارة ال parking فوق. ها؟ ايه ضلك عم شقيت نور. حبيبي سكتي. دخيل قلبك انا. يومي وليومي عبالهم بدونر. تعال شوف اي بدك، يلا تفضل اختار. في ايه هاي دونات السعادة. شو اختار لي يلا. Happy donut، شو رأيك؟ Happy donut. بدك هي؟ بدك ال happy donut؟ يا سلام عليك. هي ولا شيء تاني؟ okay. انا عرفت هي. هي مشان الالوان، شدتهم الالوان. ايه okay. okay. في تنتين على قد. قعدوا الابطال. هلا والله، هلا هلا والله قدومي وليومي. شو بدك دونات؟ يا سلام عليك. اول شيء قعد اول شيء قعد واحد على يميني وواحد على يساري. ايه. بعدين قال لي بابا وين بده يقعد؟ قلت له بيقعد هون. قال لحاله؟ ما تاكل همي. قال لي لحاله، بعدين قلت له اقعد هون مشان ما يقعد لحاله. مشان تقعد جنبي ما تقعد لحالك. يلا خد عليك، اقعد جنبك انا. شو رايك؟ خد عليك. يلا يا بطل. يا سلام سلم. بدك تاكل دونات؟ يا عيني يا عيني. انا عم بقول انه اليكس نجيبه معنا نقيسه. بس تفرج اذا في كمان بنطلون لالكس، لانه نحن اخذنا له لالكس تيشيرت خرافية. هاي التيشيرت هون تبع اليكس، تيشيرت خرافية بتجنن، كثير حلوة، كثير over حلوة. متحمس. يلا. انا برايي عبين ما ياكلوا هن، شو رايك نفوت انا وياك على المحل؟ يلا عدي ميمي، عدي كلي. عدي كلي انت. يلا يا ابطال. okay جايين نحن 2 minute. 2 minute okay؟ هدول ميمي هون okay؟ يلا استمتعوا، خذوا راحتكم. يلا تفضلي مش العسل، خلينا نفوت على المحل هنيك. هو قريب علينا هون مشان نشوف لأليكس. ريحة ال أنا بدي أطلع من هون، ريحة القهوة ضربت لي راسي أنا. ضربت لي راسي أنا. coffee. إيه. لأنه over يعني. إيه over حلو ريحة ال coffee. خلينا نشوف هون لأليكس البطل هلا بركي نلاقي له شيء. هو لازمنا بس بنطلون لأليكس. هلا نشوف، وكمان بده shoes. ايه بنشوف. هو هون القسم، ناخذ فكرة. يا الله اشياء البيبيات، يا الله يا الله اشياء البيبيات، كل ما بشوفها بتذكر قدومي ليومي. بهنيك. والله بعرف، كل ما بشوف اشياء البيبيات بتذكر اليكس، ادم وليام. والله هيا واحد. هذا ابيض واسود. يلا في عندك هاد كمان، هدول حلوين كمان لأليكس. لا هذا مش قصته انه الايام عادية. هاي هون لأليكس. من 6 لل 14. هون لأليكس نوشة. هذا بيشبه اللي اخذت له اياه السنة الماضية. ما هو كله بيشبه بعضه عادي. بس هذا البنطلون شو؟ لا شورت طلع. هذا لونه حلو على فكرة. بس هذا شوي على جينز جاي يعني ماشته شوي كامش، نحن بنحب ناخذ له هيك. هي لا ماشي. ليك يا لا هي هذا حلو. لا لا ما بحب اليكس. لا هي لا ماشي. هاي ما بحب اليكس. لا هي لا ماشي حلوة، بس ما يكون له ريبة من تحت. في هون كمان. هذا البنطلون الوحيد اللي بيجي. هلا انا ما بعرف، حاسه كبير صغير. هذا من 11 ل 12، بس انا حاسس لا مو كبير هذا، يعني هيك قماشته ماسكه، عرفتي؟ ما بعرف اليكس، انا برايي خليه يقيس. لا يقيس، يجي معنا يقيس بناطلين. كبير هذا. انا بصراحة ما عجبني كثير. هذا الوحيد اللي بيزبط. كنت قلت لك خلينا ناخده ويجرب. هذا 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 لا. طيب الدنا؟ ايه طيب، شو اخذت طاقة هلا؟ دول ادم، ها؟ لا ادم وليام واليكس. سيارتنا فوق على فكرة، مو تحت. والله سيارتنا فوق، تعالوا يلا. تعالوا نطلع لفوق. هات ايدك يلا. Go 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 go. سيارتنا وين؟ فوق يلا. اوبا. شو ليومي؟ لسه فوق. تعال تعال فوق كمان. اوه هلا نطلع فوق. اوعى انتبه هون النوع. مروق ها؟ مروق دخين قلبه انا. ايوه بهذا الطابق سيارتنا. يلا تعال. وصلنا. وين السيارة؟ ليكا. يلا تعال اطلعوا، يلا يا أبطال انطلقوا. هاتي الأغراض لورا، حطيهم بالباكاج. افتحي لشوف. تمام تمام يلا.